كيفاش تقلب على خدمة في فرنسا من التليفون ديالك وخا تكون في المغرب؟ اجي معايا، غتجي لهاد ال site hellowork.com ولا télécharger l'application من الاحسن. غطابي هنا chauffeur SPL الا كان عندك ال permis ديال super poids lourd، يعني permis CE هنا في فرنسا تيقولوا ليه. الا كان عندك غير ال permis الصغير غطابي chauffeur PL. حنا المهم نديرو SPL هو اللي مطلوب اكثر. وغطابي chauffeur SPL هنا. الا كان عندك شي مدينة باغي تمشي ليها بالضبط ولا تعرف فيها شي واحد ولا غطابي هنا، sinon ماشي مشكل. هنا في الانواع ديال ال contrat غدير CDI، contrat durée indéterminée، ولا CDD، contrat durée déterminée. هاد CDI يعني contrat طويله و CDD contrat قصير. هاد الاخرين ما تكوشيهمش، ما عندك ما دير بهم. دير valider، rechercher. هو هنا طلع لينا 1598 offres اللي كاينه دابا في فرنسا. ها هو هنا تتلقى ال salaire، تتلقى المدينه، ها هي Saint-Brieuc فهادي، وتتلقى شحال هادي باش publiاو هاد ال contrat، ها هي il y a un jour، يلاه نهار هذا باش publiاو. المهم انت غتبقى تدور على les offres، غتشوفهم كيفاش دايرين، شنو طالبين، و وغتدخل ليهم بحال هكا. غتدخل l'offre، غيطلع لك هنا، راه طلع ليا في l'application، داكشي علاش قلت لكم télécharger l'application. صافي، soit غتقرا شنو طالبين، soit غتدفع نيشان. الا بغيتي تدفع ال quantité غتجي هنا نيشان غتدفع. هنا ال CV خاص تكون قاد واحد ال CV زوين. انا هادو هما ال CVيات ديالي. هنا personnaliser ال message، الا بغيتي تكتب شي message كتبو ب ChatGPT ولا شي message ناضي تقنع بيه وتشرح فيه بلي راك في المغرب الى اخره. ما بغيتيش ديرو ماشي مشكل، ماشي obligatoire. غتجي هنا غدير envoyer la candidature. صافي، مبروك عليك، هاهي ال candidature ديالك، انت postulيتي. هنا غيطلع لك كاع les missions اللي تيتشابهوا مع هاديك، يعني soit قرابين ليها في المدينه soit بحالها. ها هو هنا طلع ليا شحال هادو، واحد، جوج، ثلاثة ولا ما ربعة، يعني غدفع ليهم تا هما. ها هي ربعة les offres، postuler. ها انا دابا شحال تاع المدة دفعت لخمسة les offres، وانت ما خاسر والو. غتجي لهادوك les offres كاملين، هادوك 1500 اللي قلنا في الاول، غتدفع ليهم كاملين، غتنزل عليهم وحده بوحده تدفع ليهم. وضروري ضروري ان شاء الله يجيب الله التيسير ويسولو فيك شي وحدين، وديك الساعة تدخل معاهم. في الاول كاع ما تقولش لهم بلي راك في المغرب. هذيك الساعة تدخل من بعد تبدا تشرح لهم ال situation، وان شاء الله يديروا معاك شي حل. الا عجبك هذا الفيديو خلي j'aime وخلي لي commentaire المدينة فين تتفرج، بغا نعرف الدراري اللي تتفرجوا فيا اش من مدينة فين كاينين. فين ما كنتي، اش من دوله، خلي لي الدولة والمدينه. وكاين بزاف les sites بحال هكا. المهم هذا الفيديو اللي عجبكم راه غنزيد فيديوهات على d'autres sites. تحياتي.